إلى أخي الحبيب مصطفى، سأكتب لك بعض الكلمات من كثير أحمله لك. كم تمنيت أن تكون معي، لا أستطيع أن أتخيل رحيلك عني. كل شيء يذكرني بك، بل كل جزء في منزلنا يذكرني بروحك العذبة. إليك أخي الحبيب، كم أشتاق لرؤيتك، كم أحن للعب معك، بل كم اشتقت لسماع صوتك العذب وصوتك الشجي في مسجدنا الذي فقد ذلك الشيخ الصغير. أسأل دموعي عنك فتجيبني بحرقة، رحل بلا عودة، فيتردد صداها في مسمعي فأموت 1000 مرة حزنا لرحيلك. دمعت لك الكثير من العيون، وبكت لفقدك الكثير من القلوب. تركت خلفك أنفاسا جريحة وقلوب تقطعت ألما وحسرة. كان رحيلك مختلف، أتدرون لما؟ ألا يحق له أن يكون رحيله مختلف وقد ودع الدنيا بابتسامة؟ رحم الله من كان مؤنسا لي في وحدتي ومعينا لي في كربتي بعد الله. رحم الله ذلك الجسد الطاهر. انظر إلى الوراء قبل رحيلك، فكر جيدا، ابحث في ذاكرتك عن ذكرياتنا سويا. لماذا رحلت دون أن تودعني؟ لماذا تركتني في عالمي أقاسي رحيلك؟ لماذا نثرت كلماتي وبعثرت أحلامي؟ لماذا جعلت دفتري يمتلئ بجملة واحدة: رحل بلا عودة؟ جملة تعذبني كلما سمعتها. حاولت الانسجام على عدم وجودك، ولكن أسكبت دموعي على قبرك. حاولت أن أبقى صامت أمام بعدك عني، ولكني انهارت انهيارا كبيرا. حاولت أن أمسح دموعي، ولكني رأيتها تنزل بحرارتها على خدي، فلم أستطع مسحها. إلى متى سأبقى أمثل الابتسامة وأنا أطعم بسكاكين الشوق؟ عذبوني وهم يخبروني خبر رحيلك وابتعادك. صورتك مرسومة في خيالي، صورك الغالية، ابتسامتك الأغلى، صوتك الذي يشبه صوت الحنين. أنت الذي علمتني الوقوف على قدمي مهما صعبت المشكلة، مهما فقدنا من الأقارب، مهما مرت السنين. علمتني أن أصنع مستقبلي بنفسي، علمتني أن أكون مثلك، أصنع ابتسامتي بنفسي. علمتني ألا أخاف من الظلام لأنه لن يرينا الحقيقة المؤلمة، وعلمتني أن أحب النور لأنه يكون جميلا. شكرا لأنك علمتني أشياء كثيرة قبل رحيلك، ولكنك لم تعلمني كيف أتغلب على بعدك عني. ولكني أشكرك من صميم قلبي، شكرا لأنك كنت بجواري طوال السنين الأولى بحياتي. شكرا لأنك علمتني كيف أحبك، فلقد أحببتك بجنون، وعندما أبكي عليك أشعر بالفرح لأني لم أنساك. وقبل أن أختم كلامي أودعك وأستودعك وأقول لك: